شوي لتحت. يلا انزلي. أحمد، أحمد. يا الله شو اشتقت لك. وأنا كمان. كنت ميتة من الرعبة يصير لك شي، خفت كتير. ما رحتي من بالي. لا تنسى شو في عنا أحمد، إذا متذكر. إيه مزبوط. أحمد شو صاير؟ شو عم يعمل معك هاد؟ كيف بتوثق فيه؟ هو اللي ساعدني. القصة طويلة وما في وقت نيفين. رجال أبي ملاحقين أحمد، وإذا مسكوه بيكون خلص. بدنا مكان نخبيه وفوراً. الحقيقة ما كان بدي أجي لهون. أنا أصريت، جبرته حتى يجي. بس ببيتنا ما في مجال، شو رح أقول لأمي؟ ما بنثق بحدا غيرك نيفين. استناني شوي.